السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم فيديو جديد من ماينكرافت، واليوم راح نلعب سلسلة جديدة اللي هي اصدقاء كرافت. اني وياي منتظر. شلونك منتظر؟ زين، هلا. وهاي السلسلة اخ وهاي السلسلة انا منتظر بيها بس، وراح تلقون رابط قناته بالوصف، وهو هم قاعد يصور هسه. فخلينا نبدا بهاي السلسلة يا شباب. خلينا نجمع خشب. تعال، صدق نسيت اقول لكم وين رسبنا. يم هاي القرية رسبنا، هنا يم هاي القرية، okay. اروح على القرية، ما يحتاج خشب. يلا يلا، تعال، يلا يلا. okay شباب، اللي قناتي روح اشتركوا بقناة حيدر، اكتبوا له من طرف منتظر. okay، هسه احنا معلم بالبداية. okay، شنو مفتوح هذا الباب؟ okay، قرب. حتى سر. اول شيء جيب السرير. خلا اشوف ايه؟ هذا البيت مال البي chest، هذا wheat هنا، اكل هم نحتاج. اكل لازم نشيله بالبداية. okay، لقى صندوق. Nice. Okay. هذا البيت يمكن بيه صندوق؟ لا، ما بي اكل، بي اكل وبي يعني ثلاثة امنة، ما اعرف في. okay، جزر وبطاطا، حلو من بداية. اي، هذا صندوق. okay، اكل وما بي شيء. هذا السرير اخذته. اي، طببني، اي طببني، nice. رجعت لل server يا شباب. وينك؟ تعال. حاليا قاعد انا سويت. بعدني انا بالقرية، كل شيء ما مسوي. تدري عندي pickaxe iron. صدق؟ هو اذا ذبحت ال iron golem. يلا يلا، هسه انا راح اجمع. عندك خشب؟ خشب عندي، ادوات. يلا. بس ما عندي. لا لا، انا راح اسوي. نروح هسه الكهف نجمع شوية لو عندك موارد. okay، اروح من ناحيتي انا، بس يحتاج حاليا iron نسوي بيه دروع، وهاي نضبط نفسنا بالبداية. اكل عندنا، اكل عندنا. ان شاء الله راح نسوي مزرعة. okay، شو تقول نسوي كل واحد منطقة لو نسكن منطقة؟ اي صدق، نسيت اقول لكم يا شباب، كل واحد يعيش بمنطقة، okay؟ مو اثنين بمنطقة، لا، كل واحد له منطقة، خوش؟ شو تقول، ليش ما نعيش يعني بهذا المنطقة مثلا، تغات تبعد okay، بعدين نقدر نتفق عليها يعني. إيه، مو هسه، بعدين نضبط الامور، بس شوي انا ملقلق. يلا اوقف بس خلي اخذ هذا الحجر حتى اسوي ادوات من حجر. okay، انا والله يحتاج يعني. عندك سرير؟ اخذت سرير؟ آه عندي، انت اخذ سرير. ايه عندك، اخذت. يلا هسه نروح للكهف. Let's go. يلا داخل نسوي ادوات. ترى نسوي shield لو ما يحتاج؟ لان ما عندنا. ما عندنا iron، هاي المشكلة. يلا يلا. ما عندنا. okay، نام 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 جلدي. لا، بعده ما جاء. والله نمت انا. يا شباب، اول ليلة لنا بهذا ال server، نام هنا. اول يوم عدى على خير وقرية وامورنا تمام تمام. هسه ننزل على الكهف ونجيب موارد ونطلع، من ما نطلع من الكهف اذا مواردنا يعني. صدق نسيت، نسينا الاكل، خل اجمع اكل. اكل عندي، تعال تعال تعال، اكل عندي. اكو wheat من الساعة، شفت wheat هنا، اخذته؟ اخذته وهذا. طيب، يلا نروح للكهف. okay، يلا let's go. يلا، okay شباب، هسه راح نروح نسوي رحلة كهفية، نجمع موارد بسيطة iron هيك ونطلع. راح نروح هسه ندور على الكهف، بس نلقى كهف ارجع لكم. اي، هذا كهف، تعال. دقايق. فحم، فحماية عندك؟ اي، هذا فحم، هاك هاك، تعال. تصور حبي. يلا يلا، على راحتك. okay شباب، هسه رجعنا بعد ما لقينا كهف. هذا فحم، تعال يفيدنا. هذا كهف لو مو كهف؟ okay، هذا كهف بالماي. ها؟ بلا، كهف، كهف في الماي، بس يحتاج انه باب. والله باين عليه خوش كهف، حلو. بالبداية فحم، بس احنا محتاجين، هدفنا هو iron، عم نسوي دروع وننزل. نضبط ارواحتنا من البداية. يلا ننزل. ابواب، ابواب نسوي. لا، ما عنده والله، عنده خشب. تريد نسوي ابواب لو هو مو خوش كهف؟ مسدود يمكن. لا لا، iron، iron، شو ما شفت؟ وينه وينه؟ ما شفته. يلا اخذ لك. صدق يا شباب، نسيت اجمع iron، احتاج iron اسوي من عنده ادوات. تدري اكو بعد من هنا نزله، صح؟ اي اكو، بس تحت المي بالبحر. لازم نسوي ابواب. سوى ابواب، واذا تريد هاي خشبة. لا لا، هاك هاك، عندي. ايش قد تريد؟ هاك هذا، اخذ ذن الابواب. باب واحد، okay يلا. يلا nice. يلا هسه راح نطب جوا بالبحر. ننزل جوا كلش لو؟ يلا جوا جوا، يلا. ولك تعال شوف هاي الفتحة. ماكو يعني. لا لا، اختنقت، نسيت، تعال. راح اموت، راح اموت، راح اموت، راح اموت. دير بالك، دير بالك، خلي الباب. okay، نصعد، ما فتح الجو ما بيكون. هاي مسدودة، مسدود الكهف من جوا. اصعد اصعد. من هنا. okay، هذا نقدر نتنفس من عنده. shift، لا، بس لازم ال shift. انا اقول لك وينك. ها، نعم. Shift، ايه shift. يحتاج ناخذ لنا من عنده بلوكات، والله حلو، تدري. اي بس بعدنا انا عندي هسه pickaxe stone. Okay، هسه نلاقي لك iron. تعال تعال. طب طب، يمكن هاي فتحة. مسدود. ارجع ارجع. اوه، اختنقت، نسيت افتح الباب. ها، خمر راح تموت. لا لا، يلا يلا، تعال تعال سوي، وينك؟ يا وراك وراك وراك. يلا يلا، تعال منا منا، هاي خوش. لا، منا خوش، كيف يعني بي خمس فتحات، ما اعرف فتح فيها والله ما اعرف. وين وين؟ اجي وراك؟ اي، تعال وراي. يلا. يلا. والله جاي جاي. بين عليك كيف nice، بس نريد نطلع من الماي، ترى شوية ضوج الكيف الماي، لازم الا potion وكمان. وينك؟ عرفت بديت. هنا. انتظر، yes، من يا هو جهة احنا ننزل جينا جوا؟ منا يمكن. إيه بس ننزل okay، جوا. أنا ماكو، مسدودة يمكن، انا استوني ماكو، إيه. طبت. بس هي نحن ما جينا، تدري اول مرة اشوف هذا المكان. تعال تعال، خل نرجع والله منا مثل ما قلت لك انا. يلا okay، تعال. منا يمكن، اي منا. لا. تعال. خلينا نطلع، شو تقول نطلع نروح لقينا cave ثاني بدال هذا ال cave الورع. خل نشوف هاي الفتحة ونطلع. okay، جاي جاي. حتى لو بس iron. هاي هنا لو هم مسدود هاي، اقول لك خل نطلع. مسدود. خل نطلع. okay، وينك؟ خلينا نتلاقى، تعال نفس المكان أوه، اللي بالاول قلت لك لقلقي. عنه. راح اموت بالمي. لا. لا لا، راح نلاقي، يلا يلا اطلع. طلعت انا، تعال من نفس الفتحة توك قلت لك عليها، تعال وين جاي مكان جاي. بالبداية. اي جيت، طلعنا من ال cave. مكان؟ شباب، لان ال cave مسدود وما بي حتى فتحات، okay. يلا اكو هذا ال cave، تعال ننزل فيه. يلا يلا، انا قبل راح انزل لو انزل وراك. انزل وراي لان عم اسوي طريق هيك نزله عمود ما تدمر. يلا. هي هي هي. حلو، بس كون iron القى حتى اقدر اجمع براحتي. تعال. شلون تعال. cave؟ هذا mine shaft يمكن. okay، نرجع. اي، هذا iron، لقيت iron يا شباب، بس هاي وحده ممكن، اي وحده. لا، skeleton، لقيت شو اسمه iron، تعال. وين انت ليش؟ جوا جوا نزلت. عيالك، okay، والله فهم يعني iron زين، nice. yep. اصلا كيف زين، نام نام نام. نام، اوقف اوقف، بس خل اخذ، يلا نام. ثاني، يلا خلاص يلا، okay، ثاني يوم. نام. نمر على خير، وان شاء الله باقي الايام يعني nice. yep، يا شباب، لقيت iron، هذا ال iron هسه راح اسوي بيه شو اسمه pickaxe. نشوف ايش قد صار عندنا، صارت عندي 7 حبات من ال iron، بس احنا على يا ارتفاع 24. اي، هذا iron. انا لقيت حاليا واحد، اثنين، ثلاثة، okay nice والله، ثلاثة، يعني هسه شو اقدر اجيب؟ اجيب بس بوليس، والله بعيد عليك كيف اي والله، تعال تعال. ثانيين ثانيين، خل اخذ هذا ال iron. اخذت هذا ال iron، ننزل له اسوي موارد. انزل انزل ننزل. يلا يلا. لابس. لابس لابس، نزل لي، اوقف اوقف، عندك فرن؟ فرن عندي، هذا الفرن هذا اللي يطبخ على السريع، ما اعرف اذا هذا للاكل. بالله اوقف. للموارد للموارد. ايه، للموارد. شوف شوف. اي والله. بس سريع. خل اسوي pickaxe يا شباب، اول pickaxe iron بهاي السلسلة اسويه. هاك هذا ال stone اذا تريده، بس نحتاج بلوكات، اي. والله. صدق راح اسوي سيف، سيف iron يا شباب، صار عندي سيف iron. يلا يا شباب، راح نستمر بهاي الرحلة مال البحث. صوت زومبي اسمع. اعتقد اكو spawn، بس هسه احنا ما عندنا spawn، احنا علينا بالموارد. بس احنا نزلنا على ارتفاع يعني skeleton، دير بالك، نزلنا على ارتفاع -20، يعني المفروض نصعد على 50، 53 هيج. -20 كل شيء ما تلقى ترى. لا، شلون تلقى ال diamond، ال iron؟ نادر نادر، اذا تنزل على السالب نادر تلقى هاي الاشياء. Redstone redstone لقيت، هلا بالعيال، iron، لا لا لا. أيوة. Gold gold ذاك، عندك bucket؟ لا والله لا، بس راح عندي اموت. iron. راح اموت. راح تموت؟ لا. okay، okay. يبوي. كيف؟ راح اموت يا شباب. okay شباب، طب لا، اجت تدفعني، دير بالك، اجيت تطيح باللافا. شباب، طبعا فعلت هذا ال resource pack مال night vision حتى نشوف احسن من ال torch. لا، نزلت، هذا gold، شوف ال gold، diamond، والله هذا، تعال شوفه ذاك، عوفه عوفه، انا لقيته. اخذه اخذه، ما احتاج انا هسه gold، خلينا ناخذ gold، احتاجه. يلا يلا، هلا شوف كم حبة من ال diamond. Diamond، لا، متت. متت، yes، رجعت نفس المكان. لا. وانت سبابي عيشتني في التوت حي عليا كل. يوم نحيا ونموت، طال الحال ما بغاش عليا يفوت. هراي هراي. يلا عادي، تدري شلون؟ اي. يعني جاي علي كاني. إيه. شلون جاي يعني هو قاعد جاي ياخذ ال gold. okay انا عارف جيتك ده جايك، انا عارف منين احنا نروح. جيت اموت تدري؟ لا تقول لي وقعت. وثلاث قلوب. لا خليت بلوكه انا بالعيال. انت اعطيني يعني حبة واحدة. الاحداثيات. طبعا مات منتظر من اول حلقة، وهسه انا لقيت هذا ال diamond واحدة لقيت. ترى حرامات الاكل اللي كان عندك هواي يفيدنا. والله عادي عادي، هسه اعوضك اياه. يلا فدو. هلا بالعيال redstone وهنا وينه هذا lapis يا شباب؟ هناك هم redstone بس باماكن صعبة، حتى بلوكات ما عندي. لا حرام. حرام راحت الجزر والبطاطا كان زرعناها اي سوينا مزرعة منعتها نسوي. لقيت iron، لقيت iron. بل جيت عندي iron، ما عندي iron تدري؟ اي مو سويت بيه دروع او اي. يكسر. okay يا شباب، طبعا سحبت منتظر الي لان مات هو وراح يعني بس بمنطقة بعيدة. تريد اكل هسه انطيك؟ اريد pickaxe ودور. pickaxe؟ تعال تعال، هاك هاك. هذا عندي 7 iron. يلا خلينا نكمل رحلة، تعال خلينا ننزل. okay lapis نحتاجه. اي هذا روح لل lapis اجيبه لو اعوفه؟ والله بكيفك، بس احنا نحتاجه حاليا للتطوير. اي يعني للتطوير. ها راح اكسره يطيح يمك اخذه. okay اي طاح صح والله. عاش ايدك. هذا كهف ثاني صدق؟ اوه كهف ثاني iron حلو. يلا خلينا نجمع بعدين من نطلع. يلا. اخ skeleton دير بالك طاح يمك يا بوي. هذا creeper لا يجيك، راح اخليه ينفجر. skeleton راح يقتلني. ابلع. تدري ايش قد دمي؟ 4 قلوبه، يعني ضربه واحدة راح يصير. دير بالك اكو وحوش فوق. شو اسمه، طبعا شباب ردنا نطلع من الكهف وصعدنا ولقينا هذا الكهف مفتوح قدامنا، فشنو هسه نطلع لو نشوف الكهف؟ اذا ما بشي نطلع، شو تقول؟ اعطيني اكل. yes okay عادي اكل. ها صدق هاك. يا شباب راح نطلع من الكهف لان ما بشي الكهف هذا فارغ، وهاي الموارد اللي حصلناهن، وعندي ادوات شو اسمه iron. راح نطلع من الكهف وارجع لكم. okay شباب، طفت عندنا الكهرب وهسه رجعت. وبهنا نحن الحلقة لان جبنا خوش موارد. بهنا وصلنا نهاية الفيديو. لا تنسون ال like والاشتراك، وروح اشتركوا بقناة حيدر. يلا السلام، bye bye.